السلام عليكم ورحمة الله. دي صدور الفراخ المشوية ومتبلة بعصير الليمون والبرتقال. هعملها دلوقتي وهتشوفوا المقادير والطريقة. هنحتاج نص كيلو صدور فراخ مخلية من العظم ومنزوع عنها الجلد، ربع كوباية عصير ليمون وربع كوباية عصير برتقال، معلقة صغيرة بهارات فراخ، معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة سكر، نص معلقة صغيرة فلفل اسود، نص معلقة صغيرة بودرة بصل، ونص معلقة صغيرة بودرة ثوم، نص معلقة صغيرة زنجبيل بودرة، ونص معلقة صغيرة زعتر، ونص معلقة صغيرة روزماري. تبل صدور الفراخ البهارات مع الملح والسكر والفلفل الاسود. بعد كده هنضيف عصير البرتقال وعصير الليمون، اغطيها بالبلاستيك كده واشيلها في التلاجة لمدة ساعتين عشان تشرب التتبيلة. لما سبت الفراخ في التتبيلة التلاجة احطها في الصينية، ادخلها تحت الشواية، مجهزة الصينية مدهونة زيت زيتون، هحط فيها صدور الفراخ المتبلة. بسم الله. ده شكل الصدور بعد ما حطيناها في الصينية. هدخلها تحت الشواية للفراخ بعد ما استوت، خدت حوالي نص ساعة تحت الشواية، وطبعا قلبتها على الوش الناحية التانية عشان تاخد وش الناحيتين تستوي كويس. الشكل النهائي لصدور الفراخ المشوية متبلة بعصير البرتقال والليمون. وصفة سهلة ولذيذة جدا وخفيفة وطعمة في الأكل أو صحية لأن مفيهاش أي دهون، طرية جدا، طعمها لذيذ جدا. جربوها ان شاء الله تعجبكم. تدوسوا لايك، تعملوا شير، تشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد. بانتظار ارائكم واقتراحاتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.